القنطرة يوم أن يأتي الناس جميعا، كل من له مظلمة سيأتي ليأخذها منك. عليك مظالم لحد؟ معلش مظلمة زوجتك اللي ياما أذيتها وسبتها وشتمتها، اللي ترجع من شغلك اليوم كله أطفال تطلعوا فيها، معلش مظلمة زوجتك؟ معلش مظلمة الناس اللي في الموظفين، يبقى موظف حكومي ويعطل مصالح الناس ويوقف ورق ده ويخلص مصلحة ده. معلش مصايب لحد؟ ما اخترتش ده، ما سبتش ده، ما طعنتش دي في عرضها. هل أنت مستعد لتخليص حقوق العباد بين يدي الله عز وجل؟ أم أن لك حق عليك حق واثنين وثلاثة؟ بعض الناس يظن أن الحقوق هي الأموال، إن أنا معيش فلوس لحد. لا، الغيبة حق، النميمة حق، طعن في العرض حق، السب حق. هل أنهيت هذه الحقوق؟ أم أنك للأسف ما زلت تزيدها يوما بعد يوم وتزداد وتزداد؟ مستعد للصراط يوم يمشي الكافر على الصراط وفجأة يمشي في نور الله وينقطع هذا النور ويهوي في الصراط، وحينها يرفع المؤمن يده ويقول ربنا أتم لنا نورنا. يا رب كمل لي النور عشان اوصل لاخر الصراط وعدي. عندك من الحسنات من يجعلك تعبر على الصراط، من يجعل الصراط ينير لك لتعبره، أم للأسف ليس عندك. ماذا عندك من الحسنات؟ هل عندك استغفار؟ عندك صلاة أرحام؟ عندك قيام ليل؟ ماذا عندك؟